بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم أيمن عبد الحميد من قناة أيمن فلوج. النهاردة معايا فلوج بسيط ولذيذ عن الحاجات اللي انتوا ما تعرفوهاش عن إيطاليا. حاجات هتستغربوها شويتين انتوا ما تعرفوهاش عن إيطاليا، وأتمنى إنها تعجبكم. بص يا سيدي، الكام حاجة دولت في حاجات منهم أنا كنت عارفها، وفي حاجات أنا عرفتها بعد كده مع الحظ مع أصحابي الطلاينة وبتاع ومع العيشة بتاعتي هنا، وبصراحة استغربتهم جدا. في حاجات ممكن تكون تحس ان هي طبيعية، بس في حاجات طبيعية وبس ما كنتش تتخيل اللي هي ممكن توصل للدرجة ديت. أول حاجة مثلا زي القهوة. القهوة انتوا عارفين مثلا ان في ايطاليا القهوة الاسبريسو مشهورة، هم مشهورين بيها وعارفين اللي هم بيشربوها، وهم من اكتر الناس في العالم اللي عندهم نوع القهوة ده، وهم اللي اخترعوه وبيشربوا كمية قهوة كتير جدا. بس ما كنتش متخيل الحجم بتاع كمية القهوة اللي هم ممكن يشربوها. عشان يبقى عندكم علم، متوسط مثلا الطلياني اللي ممكن يشرب قهوة في السنة بيشرب له حوالي 4 كيلو. يعني 4 كيلو قهوة في السنة بيشربوا، يعني حوالي بيعملوا لهم حوالي 15 او 16 مليار قهوة في السنة. يعني انت متخيلين الطلاينة بيشربوا لهم 15 16 مليار وحدة قهوة في السنة؟ معرفش الناس دي بتعرف تنام ازاي، معرفش. الحاجة التانية عن ايطاليا برضو حاجة يمكن كلكم عارفينها اكيد، ان ايطاليا هي بلد البيتزا، هي البلد اللي اخترعت البيتزا. وهي فعلا البلد اللي اخترعت البيتزا، وهي فيها اقدم بيتزارية في العالم، يعني اقدم مكان اتصنع فيه بيتزا في العالم ولسه موجود لغايه دلوقتي. فمره كده هاخدكم لغايه هناك ندوق بتاع البيتزا بتاعتهم الجميله. الحاجه التانية اللي انتوا ممكن ما تكونوش عارفينها عن المكرونه. ايطاليا فيها اكتر من 150 140 150 نوع مكرونه مختلفين، بيختلفوا ما بين بلد وبلد، بس هما بيصنعوا اكتر من 140 150 نوع مكرونه مختلفين. ممكن يختلف من بلد لبلد اسم النوع، اسم شكل المكرونه بس. يعني لو انت عديتهم كلهم على بعض هيقولوا ما بين 140 و 150 نوع. ما اعرفش الناس دي بتعمل ايه، تقعد طول النهار تصنع مكرونه بوق. بس الحاجه الغريبه برضو عن المكرونه، مع كميه المكرونه اللي بتتصنع في ايطاليا ديت، ومع كميه الطلاينه اللي بياكلوا مكرونه كل يوم، هي مش اول بلد في العالم صنعت من المكرونه. دي كانت بالنسبه لي جديده، كان اول مره اعرفها. تعالوا نشوف اللي بعديه. حاجه من الحاجات الجميله جدا اللي كلكم عارفينها وكلكم بتحبوها برضو عن الاكل، عشان انا بحب اتكلم عن الاكل كتير. الاكل مهم. الاكل مهم. انتوا مش شايفين الكرش؟ ايطاليا هي البلد اللي تصنع فيها اكتر حاجه مشهوره معسله في العالم. تعالوا نفكر شويه كده شويه كده شويه كده شويه كده. النوتيلا. كريمه الشوكولاته الجميله اللذيذه ديت اللي احنا بنحطها على العيش ولا على التوست وندوس يا باشا. الحاجه اللي احنا لما بنشوفها بنعمل كده بالراهل على طول. النوتيلا دي اتصنعت هنا في ايطاليا، في مصنع فيريرو، في مدينه اسمها كونيو، موجوده في شمال ايطاليا. فمره برضو عايز اخدكم لغايه هناك ونشوف كده المصنع ده بيتصنع فيه النوتيلا ازاي والشوكولاته ازاي، وندوق كده ونشوف. يلا اقول لكم حاجه كمان عن ايطاليا بعيدا عن الاكل والشرب والحاجات ديت، لان حاجات الاكل والشرب ديت انا يفضل اعمل لها فيديوهات مخصصه كده منفصله، يعني احكي لكم الحاجه من اولها لاخرها، من طقطق لسلام عليكم، من الالف للياء، ان انا الحاجات الاكل بصراحه بتشتهيني جامد. المهم دلوقتي هقول لكم على كام حاجه كده ايطاليا منفردين بيها، او يمكن كام حاجه زي ما بيقولوا في ناس كتير جدا ما تعرفش عنهم. ايطاليا يا سيدي هي البلد الوحيده في اوروبا اللي فيها 3 براكين لسه حيين لغايه وقتنا هذا. يعني ايه حيين؟ يعني بيعملوا بوم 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 بوم، بيطلعوا نار، لسه موجودين لغايه وقتنا هذا، وهم ال3 الوحيد في اوروبا. تمام؟ ال3 موجودين في جنوب ايطاليا، واحد اسمه اتنا، واحد اسمه سترومبولي، وواحد اسمه الفيزوفيو. اقرب واحد لروما مثلا، لو انت هتيجي روما اسمه الفيزوفيو. الفيزوفيو دوت يعتبر برضو من اخطر البراكين في العالم بقى، مش في اوروبا بس، في العالم، عشان في مدينه كامله منشوئه تحته. يعني كان في مدينه قديمه منشوئه تحته، والمدينه دي كلها اتحرقت، اسمها بومباي. دي مدينه جميله جدا برضو، لما تيجي لو حد جه ايطاليا لازم يروح يزورها. في مدينه دلوقتي مكانها اسمها بومباي برضو، فاهم؟
وبرده فيها مزارع وفيها حاجات جميله بتتزرع، لان طبعا احسن اكتر الاماكن الاراضي اللي بتبقى خصبه هي الاراضي اللي موجوده حوالين البراكين، لانها بتبقى بتجيب كل المعادن وكل الحاجات الجميله من خيرات الارض من جوه، فالارض بتبقى خصبه جدا لاي زراعه وخصوصا الفاكهه. المهم في المدينه اتنشأت تاني مكان المدينه اللي اتحرقت، يعني عشان كده هو مصنف من اخطر البراكين في العالم، لان البركان دوت لو طلع مش هيكمل 10 دقايق وهيكون حرق الناس كلها. دي حاجه تمام برضو كانت بالنسبه لي غريبه ما كنتش اعرفها. في ناس كتير جدا على فكره عايشين في ايطاليا وما يعرفوش الموضوع ده، يمكن طالعين عارفين بس بوجه عام، لكن ما يعرفوش اللي هم الوحاد اللي موجودين في ايطاليا، ما يعرفوش اللي هم الثلاث براكين الوحاد الاكتف او اللي حيين في اوروبا بحالها. تمام. ويمكن في بقى عده على العرب، في كتير جدا عرب ما يعرفوش حاجه زي كده. تعالى اقول لكم نقطه كمان برضو غريبه انا استهويتها برضو، لان بالنسبه لي حاجه غريبه ومهمه يعني. ايطاليا يا سيدي حاجه تانية فيها، ايطاليا اكتشفت فيها بالحظ ان فيها اقدم بنك في العالم، يعني حاجه بالنسبه لي انا ما كنتش اعرفها برضو. ايطاليا فيها اقدم بنك في العالم، البنك دوت موجود لغايه وقتنا هذا وشغال ومتداول، والبورصه بتاعته من اعلى البنوك، اسمه مونتي دي باسكي دي سيانا. ليه فروع في كل حته في ايطاليا برضو، وبنك مشهور جدا وبنك قوي جدا، وهو اقدم بنك في العالم. بص يا سيدي برضو معلومه غريبه جدا، زي موضوع معلومه ما كنتش اعرفها برضو زي البنك كده، زي موضوع البنك دوت. اقدم بنك في العالم، فيه برضو اقدم جامعه موجوده في اوروبا. الجامعه دي يا سيدي منشوئه من سنه 1088 لو انا ما غلطتش، من سنه 1088. وحاجه كمان غريبه جدا برضو ما كنتش اعرفها، ان ايطاليا فيها 11 جامعه تانيين غير الجامعه ديت عندهم اكتر من 500 سنه. يعني انتم متخيلين كميه الجامعات القديمه اللي موجوده هنا، يعني معناها كميه الناس اللي كانت بتدرس هنا من زمان. المهم من غير رغي تعال ندخل على الحاجه اللي بعديها برضو اللي انا استغربتها هنا في البلد دي. يمكن الحاجه دي برضو انا كنت عارفها من وانا في مصر، لان برضو تعتبر مشهوره بس ما كنتش مركز فيها قوي، يعني ما كنتش عارفه في تفاصيلها بزياده. الحاجه دي ايه يا سيدي؟ الحاجه ديت اللي ايطاليا فيها بلدين، فيها دولتين جوه ايطاليا منفصلين عنها. تقول لي ازاي يا ايمن دولتين جوه ايطاليا منفصلين عنها؟ بص يا سيدي، هم عباره عن بلاد جوه ايطاليا، بس ايام زمان قرروا الانفصال عن الحكومه الايطاليه، يعني هم مسمى اللي هو جوه ايطاليا، بس هم مش تحت الاداره الايطاليه، يعني ايطاليا بتتحكم في اللي هي ايطاليا ما بتتحكمش فيه، هم بيتحكموا في كل التفاصيل بتاعتهم الداخليه. تمام. البلدين دول مين؟ الفاتيكان موجود في روما، هي مدينه الفاتيكان، المدينه اللي موجود فيها بابا الفاتيكان. وزي ما انتوا شايفين هي دي دولة الفاتيكان. لو هتلاحظوا في الصورة هتلاقيها كلها متحوطة داخل جدار كبير أو سور كبير. دولة الفاتيكان تعتبر أصغر دولة في العالم من حيث المساحة. مساحتها كلها على بعضها حوالي نص كيلو، يمكن أقل كمان. وعدد سكانها حوالي 800 واحد. والمدينه الثانيه موجوده على جبل، تمام، واسمها سان مارينو اهي. المدينه دي جميله جدا برضو، من المدن اللي انا برجح زيارتها لو انت موجود في منطقه ايميليا رومانيا. يعني انت لو انت زرت اقليم ايميليا رومانيا دي حاجه من الحاجات الاساسيه اللي انت لازم تروح تزورها فيها. طبعا اقليم ايميليا رومانيا مش كل الناس اللي بتيجي ايطاليا بتزوره، ده برضو هيبقى ليه فيديو لوحده هنتكلم فيه عنه. بس هي مدينه جميله جدا، زيارتها كمان محببه جدا، اي حد بيروح هناك بينبسط منها جدا. هي مدينه صغيره، يعني انت هتلفها بالظبط في نص يوم، ممكن تقضي فيها نص يوم وتتغدى وتاخد بعضك وترجع تاني. المهم خلينا ننط على النقطه اللي بعدها. بص يا سيدي، النقطه اللي بعدها برضو اللي انا استغربتها جدا في ايطاليا، ان ايطاليا فيها اكبر جبل في اوروبا، اسمه المونت بيانكو. يعني في حاجات كتير قوي اكبر، في حاجات كتير اكبر بلد، يعني في حاجات كتير غريبه بصراحه. المهم فيها اكبر جبل في اوروبا، اطول جبل في اوروبا، سوري، اطول جبل في اوروبا، اسمه المونت بيانكو. اسمه ايه؟ اسمه المونت بيانكو. ده يعتبر اكبر جبل في سلسله الألب. الحاجه الثانيه اللي انا هقولها لك اللي انا برضو كانت بالنسبه لي جديده ما كنتش اعرفها، دايما عندي في الحسبان اللي عندي اللي مصر فيها اكتر حاجه في الاثار، اكتر حاجه في الاماكن المسجله سياحيه في العالم، اكتر. صح، مصر فيها اكتر كميه اثار، بس الموضوع كله اللي مش كل الاثار اللي موجوده في مصر مسجله منظمه اليونسكو، اللي هي اماكن التراث العالميه. اماكن التراث ديت مش معناها الاماكن الاثريه، هي معناها اي مكان جميل اليونسكو بيعتبروا ان المكان دوت للعالم كله لازم يتحافظ عليه،
فاهم؟ ومحطوط له قوانين، القوانين دي تحت قوانين اليونسكو. اليونسكو هو اللي بيعتني بيه وبيعمل فيه كل حاجه، هو اللي بيتحكم فيه. طبعا بيتحكم فيه عن طريق الدوله، بس في نفس الوقت هو اللي بيحط القوانين بتاعه دخوله وخروجه، بيحط القوانين بتاعه التعامل بيه، بيحط الحاجات دي كلها. فايطاليا هي اكتر دوله في العالم فيها كميه اماكن مسجله تبع اليونسكو، 50 مكان، مع المقارنه في مصر 7 أو 8 بس. طبعا مفيش وجه مقارنه ما بينهم. مصر طبعا حاجه تانية، مصر احنا بنتكلم في اكتر كميه اثار في العالم وفيها الاقصر ومش عارف ايه، دي حاجه تانية، انا ما بتكلمش عن كده. انا بتكلم عن الاماكن المسجله تبع منظمه اليونسكو. في ايطاليا هم اكتر، 50 مكان. اتمنى اللي في مصر شويه شويه مع الدنيا اللي بتحصل هناك، شويه شويه الاماكن تبدا تتسجل تبع اليونسكو، لان طبعا تسجيلها تبع اليونسكو دوت بيساعدها ليها تدخل في مميزات كتيره جدا. طبعا زي الاماكن الموجوده عندنا في مصر، منطقه الاهرامات، منطقه ابو سمبل، الحاجات دي كلها تبع اليونسكو، ليها انت لو تلاحظوا ليها اعتنا وليها تخصص تاني خالص عن الاماكن التانيه. انا اعتبر دلوقتي قلت لكم تقريبا 10 حاجات انا اكتشفتها وما كنتش اعرفها. اتمنى ان انا اكون فدتكم بحاجه، بمعلومه زياده. ممكن حاجات من دي تكونوا انتوا عارفينها، ممكن حاجات كانت بالنسبه لكم جديده. اتمنى انتوا تستفادوا منها، وهستنى كومنتاتكم تحت لو انتوا عايزين تستفسروا عن اي حاجه بزياده او اعمل لها فيديو مخصوص. وفي نفس الوقت ما تنسوش زي ما بقول لكم كل مره تعملوا سبسكرايب للقناه، تعملوا تسجيل للقناه، وتفعلوا الجرس لان ده مهم جدا عشان يوصل لكم كل الفيديوهات الجديده. وفي نفس الوقت لو انت عايز تعرف انا بنزل الفيديو بتاعي امتى كل اسبوع، كفايه ان انت تتابعني على الانستجرام وعلى الفيسبوك. انا اليوم اللي قبل رفع الفيديو على اليوتيوب بحط كل المعلومات على الانستجرام، على الستوري بتاعت الانستجرام والفيسبوك، عشان اقول لك انا هرفع الفيديو امتى. اوكي؟ ودلوقتي زي ما بسلم عليكم كل مره بالطريقه الايطالي، تشاو.